بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. يخبر سبحانه وتعالى عن غرور الكفار بما هم فيه من النعيم والأبهة والمال، وأنهم إذا تتلى عليهم آيات الرب سبحانه وتعالى بينات، وإذا تتلى عليهم آياتنا يقرأ عليهم الرسول ويقرأ عليهم المؤمنون آيات الله يدعونهم إلى الله تبارك وتعالى بهذه الآيات البينات الواضحات المنزلات من الرب الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. احتج الكفار على أنهم على الحق بما هم فيه من الغنى والثراء. قال الذين كفروا للذين آمنوا يخاطبونهم: أي الفريقين منا ومنكم خير مقاما في هذه الدنيا وأحسن نديا؟ من أصحاب الأموال وأصحاب الثروات والدور والذين أصحاب الأندية الواسعة الفخمة حيث يجتمعون؟ وأما الفقراء فإنما هم يعني ضعفاء ليس بيدهم شيء، وبالتالي يقولون إن الذي أعطانا إن الرب الذي أعطانا هذه المكانة والنعم في الدنيا وهذا الثراء وهذا الغنى هو ما دام قد آثرنا بالدنيا عنهم، فلا بد أن يكون، لو كان هذا الأمر وكان الدين هداية لآثرنا به كذلك ولكنا نحن أولى منكم به. أي الفريقين منا ومنكم خير مقاما وأحسن نديا أحسن ناديا. قال جل وعلا: وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. كم كثير، قرون كثيرة أهلكها الله. يخبرون الله أنه قد أهلك قبلهم قرون. قرن هم الجماعة المقترنين يعيشون في مقترنين مجتمعين في وقت واحد، كقوم نوح وعاد، قبيلة عاد، ثمود، قرى لوط، أصحاب مدين، فرعون وقومه. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا في بيوتهم من الفرش والفخامة والأبهة هم أحسن أثاثا ورئيا منظر. رؤياهم عندما تراهم في مراكبهم وملابسهم ومشاربهم وأنديتهم وحفلاتهم هم أعظم مما كان عليه يعني العرب، فإن العرب أمة كانت أقل أموال وجاه من تلك الأمم يعني الكبيرة الكافرة التي أهلكها الله تبارك وتعالى. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. قل لهم من كان في الضلالة، وهذا يعني دعاء في ظاهره للجميع، يعني نحن ولا أنتم تقولون بأننا يعني نحن الضالين ونحن الذين افترينا هذا الدين وليس بحق بالصحيح ما نحن فيه، وأنتم الذين على الحق وعلى الصواب، وأن الله هو الذي اجتباكم. فمن كان في الضلالة منا ومنكم فليمدد له الرحمن مدا فليزده الرحمن مما هو فيه من ضلاله.
وهذا وإن كان طبعا في ظاهره دعاء يعني على الطرفين، على الطرف الضال فالضال، ولا شك أنه سينصرف في النهاية إلى هؤلاء الكفار الضالين، فهم الذين في الضلالة. وهذا بيان من الله تبارك وتعالى أن الله سيزيدهم في ضلالهم عقوبة له منه جل وعلا، فليمدد له الرحمن مد. قال جل وعلا: حتى إذا رأوا ما يوعدون، إذا رأى هؤلاء الضالون الذين أمدهم الله في ضلالهم وأمهل لهم ما يوعدون من عقوبة الرب تبارك وتعالى. وما يوعدون قال الله إما العذاب الذي يأتيهم في الدنيا، إما بقتل أو بأسر ويقتلون كما فعل الله تبارك وتعالى فيهم في بدر، وإما بعقوبة تأتيهم من السماء كما يعني عاقب الله تبارك وتعالى الكفار السابقين، إما العذاب وإما الساعة، وإما يموتون ثم يبعثون للساعة حيث عقوبتهم معدة مهيئة. فسيعلمون من هو شر مكانا، فسيعلمون عند ذلك الوقت من هو شر مكانا، هم أم المؤمنون، شر مكانا وأضعف جندا. ففي الساعة سيرى الكفار أنهم في أشر حال، فهم سيساقون إلى عقوبة الرب تبارك وتعالى. وأما المؤمنون فإنهم سيكونون يعني معززين مكرمين، هؤلاء في عناية الرب تبارك وتعالى وإلى جنته وإلى رضوانه. وكذلك أضعف جنده، هم يرون أن هذا النبي ومن معه كانوا في حالة من الضعف والذلة. هذه الآيات مكية نزلت والمسلمون في حالة شديدة من الضعف، وهم الكفار مغترون بما هم فيه من القوة والمنعة، ويرون أن هؤلاء ليس لهم طريق ولا مستقبل، ليس لهم جنود يقفون ويحملون يعني سلاحا في وجه هذا الكفر. يقول الله تبارك وتعالى عند ذلك أيضا: سيعلمون لو جاءهم عقوبة الرب تبارك وتعالى في الدنيا العذاب من الذي أضعف جندا، جند الله تبارك وتعالى الذين المؤمنون الذين هم مع الله جل وعلا، والذين أيدهم الله. انظر كيف أيدهم الله تبارك وتعالى في أول معركة من معاركهم بالملائكة: إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. قال جل وعلا: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. فهؤلاء يقول الله تبارك وتعالى ويخبر أنه عندما يحل بهم عذاب الله تبارك وتعالى أو تحل بهم الساعة فسيعلمون من يعني هم من أضعف جندا، هم أم المؤمنين. وقد تبين لهم ولا شك أنهم هم أضعف جندا، وأن جند الله تبارك وتعالى هم الغالبون. ونزول هذه الآيات في مكة من أعظم كذلك الأدلة على أن هذا القرآن منزل من الله تبارك وتعالى، فهذا إخبار بغيوب مستقبلة وقد وقعت كما أخبر الرب تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى، كما يمد الله تبارك وتعالى الضالين في ضلالهم، فإنه يزيد أهل الهدى في هداهم. فكل من خطى خطوة في طريق الخير زاده الله تبارك وتعالى منها، سواء هذه الزيادة بفتح المجال لخير آخر، وكذلك بتثبيت معاني الإيمان وتقويته، فالإيمان يزداد مع العلم والعمل، وكذلك العمل يزداد بالعمل. إذا وفق الإنسان إلى حسنة فإن الله تبارك وتعالى يوفقه إلى مثلها، وهكذا. فالله تبارك وتعالى يزيد أهل الهدى هدى، كما سبحانه وتعالى يعني يزيد أهل الضلال من ضلالهم. هذه جزاء الرب تبارك وتعالى لأهل الطاعة ولأهل المعصية. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى، وجاء هنا يعني إخبار بزيادة الهداية بالفعل المضارع ليبين أن هذا أمر مستمر. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى،
ثم تتمة الجواب عن هؤلاء المغرورين بالأموال. قال جل وعلا: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. والباقيات الصالحات، الباقيات، الأعمال الباقيات الصالحات، هذه هي الكنز الحقيقي، وهذا هو الخير الحقيقي، وليس هذا المال الضائع في هذه الدنيا الذاهب. الباقيات الصالحات، باقيات الصالحات كل عمل له أجر عند الله تبارك وتعالى، كل عمل صالح، وكل عمل صالح له أجره عند الله، الله يدخر للمؤمن ولو كان ذرة من الخير. فهذه الباقيات الصالحات تشمل الصلاة والصيام والزكاة والحج وبر الوالدين وصدق الحديث وكل عمل من الأعمال الصالحة. وكان بعض السلف عندما يقول الباقيات الصالحات يقول: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. فهذه التسبيح والتحميد والتكبير، ذكر الله تبارك وتعالى، من أسهل الأعمال، وهو من أعظم الأعمال أجرا عند الله تبارك وتعالى، كما جاء في الحديث: كلمتان خفيفتان على اللسان حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. فهذا العمل الذي يعمله المؤمنون، وبعض هذه الأعمال أعمال سهلة يسيرة، إنما هو يعني جريان لسانهم بذكر الله تبارك وتعالى في غير كلفة ومشقة، هذا ثوابه عظيم عند الله تبارك وتعالى. هذه الباقيات الصالحات هذه خير منها من هذا المال الذي يفتخر به هذا الكفار ويقولون: أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا، نحن ولا أنتم؟ فهؤلاء الفقراء الذين تزدريهم عيون الكفار هم يعني الذين جعلهم الله تبارك وتعالى في الكسب الحقيقي وفي الزيادة الحقيقية، لأنهم في تسبيحهم وتحميدهم وقيامهم بأمر الله تبارك وتعالى وفعلهم لهذه الأعمال الصالحة هي هذا الكنز، هذه خير عند ربك ثوابا في الآخرة وخير مردا. المرجع والنهاية، المرجع والنهاية. وهذا المرد عند الله تبارك وتعالى هذا دار استقرار، هذا الذي سيرد إليه الإنسان في الآخرة هي الدار الباقية التي لا تضمحل ولا تنتهي والتي يمكث الإنسان فيها. فأهل الكفر سيردون إلى النار، وهي دارهم ومأواهم ومستقرهم، شر مرد. وأهل الإيمان الذين عملوا هذه الأعمال الصالحة ووفروها ويأخذون جزاءها يوم القيامة عند الله تبارك وتعالى سيردون إليها. وبالتالي هؤلاء الذين كانت عاقبتهم أنهم حصلوا على هذا الثواب العظيم لأعمالهم استفادوا به. أما هؤلاء الذين أشغلوا أوقاتهم وأفنوا أعمارهم في جمع هذه الدنيا ثم أصبحت يعني في النهاية حطاما تركوه، بل ورثوا إثمها وسخط الله تبارك وتعالى عليهم بها. يبقى هناك وين فارق هائل جدا بين هؤلاء وهؤلاء. فكانت هذه الآيات كلها رد على مقالة الكفار: أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. مقالة الكفار المؤمنين عندما يقول لهم: نحن ولا أنتم الأفضل والأحسن. فجاوب الله تبارك وتعالى أجوبها على هذه المقالة، مقالة الكفار الفاجرة، بما يعني يدحضها. فأولا قال: وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. شو يعني ماذا يعني ما المال الذي أنتم فيه والجاه الذي أنتم فيه؟ كم من القرون كانوا أفضل منكم وأحسن منكم أهلكهم الله تبارك وتعالى. إذن هذا أمر لا بقاء له، وقد يهلككم الله ويهلكه في أي وقت. ثم قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. هذا أمر يزلزل الكيان، يعني يحذروا، فإن الرب تبارك وتعالى الذي في الضلالة سيزيده في هذا. حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون في ذلك الوقت من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات
خير عند ربك ثوابا وخير مرد. ثم ذكر الله تبارك وتعالى يعني حالة لإنسان كافر نزلت بشأن حادثة معينة وقعت من العاص بن وائل السهمي، وهو مثل لكل هؤلاء الكفار يعني متكرر وليس يعني خاصا بهذا يعني الرجل. قال جل وعلا: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا، هذا إخبار من النبي من الله تبارك وتعالى نبيه صلوات الله وسلامه عليه عن مقالة هذا الكافر الفاجر العاص بن وائل السهمي الذي أتاه صهيب الرومي رضي الله تعالى عنه يطلب منه أجر لعمل. كان صهيب حداد وعمل له عمل للعاص ومط له العاص، وراح يطلب منه يعني أجرة العمل الذي أداه له. فقال له متجبرا عنيدا، قال له: لا أعطيك حتى تكفر بمحمد، لن أعطيك يعني هذا المال حتى تكفر بمحمد. فقال له: والله لا أكفر به حتى تموت وتبعث. قال له: يعني هل سأموت وأبعث؟ قال له: إذا بعثت عند ذلك أوفيك حق، سيكون لي أموال وأولاد كما يعني في الدنيا، وأعطيك أجرة العمل الذي عملته. كل هذا على وجه التجبر وكذلك الطنز والاستهزاء بالمؤمنين، وقياس أنه ما دام أنه هناك بعث، لو كان هناك بعث، طبعا هم ينكرون البعث إنكارا كليا، ما يرون أن هذا من المستحيلات، وأن الرب الإله سبحانه وتعالى أن الله وإن كانوا يؤمنون بأنه خالق، هو خالقهم ورازقهم ومتولي شؤونهم ومتولي هذا الكون، لكنه لا يستطيع أن يعيد يعني هذه الأجساد التي أصبحت رميما مرة ثانية. فقال له: طيب ما دام تؤمن بالبعث وأننا سنبعث سأقضيك هناك في الآخرة، سيكون لي مال وولد وأقضيك. قال جل وعلا: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا، في الآخرة كما يعني يقول له كما أعطيت هنا سأعطى هناك. قال جل وعلا: أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. أطلع الغيب، هل اطلع على الغيب هناك وأن الله تبارك وتعالى سيعطيه، أم اتخذ عند الرحمن عهدا، عهد ميثاق أن يعطيه هذا، وبالتالي هو مطمئن إلى وعد الله تبارك وتعالى وعهده، فإن الله إذا عهد لا شك أنه سيعطي. والحال أنه لا هو مطلع الغيب ولا هو متخذ عند الرحمن عهد، وإنما هو كاذب ومفتري. قال جل وعلا: كلا سنكتب ما يقول. كلا إضراب على هذا الكلام الزائف والكاذب الذي قال سنكتب ما يقول، هذا الكلام الذي قاله على الله وافتراه على الله تبارك وتعالى سيكتب عليه. ونمد له من العذاب مدا، هذا الذي له في الآخرة، نمد له من العذاب مدا. المد في الزمان، والمد في المكان، والمد في تنوع العذاب، كل هذا يمد له. فأما في المكان فإن النبي صلوات الله وسلامه عليه يقول: مقعد الكافر في النار، مكان الذي يحوزه ويأخذه في النار كما بين مكة والمدينة، مسافة عظيمة في الوقت الحاضر 400 كيلو. هذه مجلس الكافر عياذا بالله في النار، وضرسه كجبل أحد، وما بين يعني كتفيه مسيرة 3 أيام، وجلده مسيرة 3 أيام. كم تسير
3 أيام. اليوم مسيرة اليوم حوالي 40 كيلو، يعني 120 كيلو سماكة الجلد. هذا حال وضع الكافر عياذا بالله. المد في الزمان لا نهاية له، الخلود الذي لا ينقطع، والمد في تنوع العذاب، يطوفون بينها وبين حميم آن، هذا فليذوقوه حميم وغساق، هذا أشربة، وآخر من شكله أزواج، آخر من شكل الحميم والغساق أزواج، أنواع من صنوف العذاب يعذب بها هؤلاء الكفار عياذا بالله. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا عظيما، زمانا ومكانا وأنواعا عياذا بالله. ونرثه ما يقول، هذا المال والأموال والجاه الذي والمكنة التي هو متمكن فيها في الدنيا، الله سبحانه وتعالى سيكتب عليه الموت ويترك كلها، والله هو الذي له ميراث السماوات والأرض. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. سيأتي الله تبارك وتعالى فردا وحده، وماله وأولاده ودوره وقصوره وهذا الذي كان يفتخر به في الدنيا، هذا راجع إلى الله تبارك وتعالى. ونرثه ما يقول، لله ميراث السماوات والأرض ويأتينا فرد، يوم القيامة يأتي فرد، حتى مال هذا الذي عنده في هذه الدنيا لن يأتي بشيء منه يعني يوم القيامة. وهذا رد وبيان. انظر كافر، يعني الكافر لما قال هذه المقالة كيف رد الله تبارك وتعالى مقالته بهذا الرد الذي يعني يسحق يعني الشبهة، ولا يجعل لهذه الشبهة التي في ذهن الكافر لا يبقى لها مجال لو كان يعقل، لكن لأن الله تبارك وتعالى يطمس قلب الكافر بكفره، بسبب كفره يطمس قلبه، فلا يصبح هذا الخطاب الإلهي الواضح والكلام البين، كما قال جل وعلا: إنا جعلنا في آذانهم وقرا، وقال: إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. فالله غلف قلوبهم عن الإيمان، وإلا فإن العاص وغيره لو قرأ هذه يعني الرد من الله تبارك وتعالى والكلام من الله عز وجل على المقالة الكفر التي قالها، كان ينبغي أن ينفتح قلبه وأن يسارع إلى الإيمان بالله تبارك وتعالى، ولكن تظلم القلوب فلا يدخلها من نور الوحي شيء. ثم قال جل وعلا: واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. هذا من الأسباب التي أيضا أضلت الكفار وهو أمانيهم وتعلق أمانيهم ورجاءهم في الآلهة الباطلة التي عبدوها وعولوا عليها كل معول. قال جل وعلا: واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. اتخذوا أي الكفار من دون الله آلهة، اتخاذ طبعا اعتقاد ثم عمل للاعتقاد، اعتقدوا إن هذه يعني آلهة جمع إله، والإله المعبود يعني معبودات اتخذوها من دون الله. المشركو العرب عبدوا الملائكة وقالوا هؤلاء بنات الله ونحن نعبدهم ليقربونا إلى أبيهم، يقربون إلى الله زلفى. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وصنعوا أصنام بأيديهم بمناسبات هذه الأصنام، فالعزى كانت شيطانة في الطائف، هبل صنم ليس لمثال، ولكنه بمجرد أنه صنم على هذا النحو عظموه ووضعوه في أشرف مكان وهو في جوف الكعبة. أساف ونائلة رجلين وقع
رجل وامرأة، أساف رجل وامرأة، وقع يعني أساف على نائلة في الكعبة فمسخهم الله حجرين فعبدوهم واتخذوهم صنمين. اللات كان رجلا صالح يرد السويق إلى الحاج، ولما مات بنوا له وصنعوا له تمثال. هذه الأصنام تصنع لأوهام كثيرة وظنون كثيرة، واتخذوا آلهة شتى. هذه يعني آلهة العرب كان لكل قبيلة لها صنم تعظمه، وأحيانا يكون صنم في كل بيت يتخذ ليعظم، غير الأصنام التي وضعوها على الكعبة 360 صنم، فكان كل منهم يعني صنمه له صنم معظم فيضعه على ظهر الكعبة. أما غيرهم من الأمم والشعوب فكذلك كانت لهم آلهة باطلة. فإن النصارى ضلوا، يعني كانوا في أساس دينهم توحيد الله تبارك وتعالى موحدون، لكنهم بعد ذلك ضلوا في حقيقة المسيح وظلوا يتغالوا فيه حتى قالوا هو ابن الله، ثم عبدوه وجعلوه إله من إله يخلق ويرزق ويحيي ويميت، وقالوا إن ذاته هم 3 بالأقنوم و1 بالذات. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. اليهود لهم كذلك من عظموه، وإن كانت جريمتهم كذلك في نقص الرب وسبه وشتمه سبحانه وتعالى، وكذلك فيما اتخذوا من عزير وقالوا إنه ابن الله. ناهيك من أمم الشرك الكثيرة فإنهم كل يعني اتخذ له إله. وإذا نظرنا في عقائد هؤلاء الناس من الصابئة والمجوس وغيرهم نجد أوهام لا تنتهي، فليس هناك من شيء إلا وتكاد يعني شيء من الوجود إلا عبدت الشمس والقمر والنجوم والكواكب والريح والأنهار والأشجار، وعبد حتى الحيوانات الدنيا من الفئران والبقر والقرود، وعبدت بعض أجزاء من أجزاء الإنسان. فهذه أوهام الناس في اتخاذ آلهة دون الله تبارك وتعالى أمر لا ينحصر. وكان من سبب اتخاذ الآلهة عند العرب أنهم عز له، منع. يقولون من عبد العزى اعتز. وكان من آلهتهم كذلك بعض الأشجار. كان في شجرة اسمها ذات أنواط بين مكة والطائف، وكان الكفار إذا أرادوا الحرب يروح يعلقوا سيوفهم ليلة المعركة، يأتون تحت هذه الشجرة ويعلقوا سيوفهم في هذه الشجرة، ويعتقدون بأنهم إذا فعلوا هذا وجاءوا إلى هذه الشجرة اللي هي المباركة عندهم ثم حاربوا بعد ذلك في صبيحة هذا اليوم الذي يعلق فيه يعني سيوفهم، فإنهم ينتصرون ويغلبون غيرهم. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا، يعني لتكون هذه الآلهة لهم عزا تعزهم تنصرهم ويكون لهم بها الغلبة على غيرهم. قال جل وعلا: كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. كلا إضراب عن هذه العقيدة الباطلة واتخاذهم آلهة من دون الله تبارك وتعالى يعبدونهم، سيكفرون بعبادتهم يوم القيامة. وإذا حل بهم العذاب سيكفرون بعبادتهم لهؤلاء الآلهة الباطلة ويكونون عليهم ضدا. الاثنين، تكون هذه الآلهة ضد عليهم، ضد لهم، فتتبرأ من فعلهم وتقول إن كانوا من الرجال الصالحين والأنبياء كعيسى وبعض الصالحين فإنهم يتبرؤون منهم ويقولوا يا ربي ما عبدناهم، هم الذين ضلوا هذا الضلال وساروا هذه السير. وإن كانوا من غير ذلك فإن الله تبارك وتعالى ينطقهم ويتبرؤون من عبادهم. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضد، يكونون مضادين لهؤلاء. وكذلك نفس هؤلاء سيكفرون بهذه الأصنام عندما يروا أنها لا حول لها ولا قول ولا قوة ولا تنفعهم. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
نقف هنا وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.